ici, le bilan donne une image fidèle de la situation financière et patrimoniale de l'entreprise à la fin de l'année. Le CPC permet de décrire l'activité de l'entreprise en termes de produits et de charges. الCPC الدور ديالو باش كيهتم بالنشاط اللي كتقوم به المقاولة يوميا. L'entreprise achète la matière première, achète des marchandises, paye les salaires, paye les impôts, vend des marchandises. يوميا المقاولة كتقوم بأنشطة، وهذه الأنشطة عندها علاقة بالاكتيفيتي ديكسبلواتاسيون، يعني باش انت تشتغل الاكتيفيتي ديكسبلواتاسيون هو الشراء، الإنتاج والبيع. كل ما له علاقة بالشراء والإنتاج والبيع كنعملوه فاش؟ في لو سي بي سي. Donc le CPC, c'est un état de synthèse, بحال البيلون. كنعملوه عادة في la fin de l'année, il permet de décrire en termes de quoi? En termes de produits et de charges. كنصيبوا فيه les produits هما العائدات، وكنصيبوا فيه أيضا les charges هما التحملات أو الأعباء، كنسميوهم تحملات أو الأعباء. البيلون ما عندوش اهتمام بهذا الشيء، البيلون عنده اهتمام بالباتريمون، بلا سيتواسيون فينونسيير. البيلون كيبين لنا ما تملكه المقاولة من خيرات وكنسجلوهم ليها في الكوتي أكتيف. والديون اللي عليها ولو كابيتال وكنسجلوهم ليها في لو كوتي باسيف. Par conséquent, le CPC c'est un état de synthèse, j'ai dit, qui permet de décrire en termes de produits et de charges. هو الاسم ديالو compte de produits et de charges. حساب العائدات والنفقات كنعملوا فيه لي برودوي وكنعملوا لي شارج. افو ترافي علاش غنسجلوا المصاريف والمداخل المقاولة؟ باش نعرفوا النتيجة ديالها ايضا في نهاية السنة شنو عملت، واش ربحات ولا خسرت. Donc c'est un état de synthèse qui se présente de cette façon. Alors, كنعملوه sous forme d'un tableau. État veut dire tableau et synthèse veut dire résumé. C'est un état de synthèse qui est décrit en termes de, premièrement, كنعملوه les produits. Ensuite, كنعملوه تحت منهم les charges. باش نحددوا quoi؟ باش نحددوا le résultat. Donc c'est passé le compte de produits et de charges est dit. C'est un état de synthèse qui permet de décrire en termes de produits et de charges quoi? Les composantes du résultat. C'est passé باش كنعرفوا المقاولة ربحات ولا خسرت. شنو هو الأصل ديال الربح والأصل الخسارة؟ لا جينيز ديال البينيفيس إلا حققت ان بينيفيس ولا دو لا بيرت، السبب ديال لا بيرت إلا حققت اون بيرت. شنو السبب ديالها؟ في نظركم المقاولة إلا ربحات اش كتعني؟ أن المداخيل ديالها كتفوق المصاريف، وإلا خسرت كتعني العكس. شي مقاولة اللي عندها لي شارج كتفوق لي برودوي راه سي اون بيرت، وإلا كانوا لي برودوي كتفوق لي شارج سي ان بينيفيس. دونك هنا فين كتبان النتيجة والسبب ديالها كنعرفوه ديجا في لو compte de produits et de charges. Très bien. Et le CPC permet de décomposer nos résultats. كيقسم لينا النتيجة لثلاثة المستويات. كيقسم لينا النتيجة لثلاثة ديال المستويات. عنده un niveau qu'on appelle le niveau d'exploitation. النيفو الأول كنسميوه niveau d'exploitation. كاين النيفو الثاني هو le niveau financier. Le niveau comment? Financier. الكود ديالو ثلاثة. كاين un autre niveau كنسميوه le niveau non courant. niveau non courant. يعني سي باسي كيقسم لنا النتيجه لثلاثه المستويات. المعنى د هادشي ان لاكتيفيتي دو لونتربريز كاينين ثلاثه انواع. كاين لاكتيفيتي ديكسبلواتاسيون، وكاين لاكتيفيتي فينونسيير، وكاين اون اوتر اكتيفيتي اللي هي نون كورونت ولا اكسبسيونيل كتسمى لاكتيفيتي نون كورونت. ثلاثه انواع الانشطه خصنا نحسبوا ثلاثه انواع ديال لي ريزولطا. بيان سور عندنا ثلاثه انواع ديال برودوي، وعندنا ثلاثه انواع ديال لي شارج، وعندنا ثلاثه انواع ديال ريزولطا. الا عندي 3 نيفو سيتادير عندي 3 برودوي وعندي 3 شارج وعندي 3 ريزولطا. كاين لي برودوي ديكسبلواتاسيون، وكاين لي برودوي فينونسيي، وكاين لي برودوي نون كورون. بالنسبه لي شارج ايضا كاين لي شارج ديكسبلواتاسيون، وكاين لي شارج فينونسيير، وكاين لي شارج نون كورون. وغادي نحسبوا الريزولطا ديكسبلواتاسيون، وغنحسبوا الريزولطا فينونسيي، وغادي نحسبوا لو ريزولطا نون كورون. ثلاثه المستويات، ثلاثه انواع دي برودوي، وثلاثه انواع دي شارج، وغادي نحسبوا ثلاثه انواع دي ريزولطا. نمشيو للمستوى الاول. المستوى الاول كنعمل فيه لي برودوي كون لي برودوي ديكسبلواتاسيون، مداخيل الاستغلال. لي برودوي كومون ديكسبلواتاسيون. برودوي ديكسبلواتاسيون هما المداخيل اللي عندها علاقه باش
بالنشاط المقاولة بالاستغلال هما المبيعات هما لي فونت لي فونت أي حاجة كتبيع بحال المقاولة كتدخل في لي برودوي كومون ديكسبلواتاسيون vente de marchandises vente de produits finis vente de produits accessoires vente de services جميع أنواع المبيعات كتعتبروا دي برودوي كومون ديكسبلواتاسيون تري بيان تحت لي برودوي غادي نعملوا لي شارج ديكسبلواتاسيون دابا حنا فاش حنا في النيفو ديكسبلواتاسيون كنعملوا لي برودوي ديكسبلواتاسيون تحت منهم كنعملوا لي شارج ديكسبلواتاسيون هي النفقات اللي عندها علاقه بالاستهلاك اي نفقه كنخلصوها وعندها علاقه بالاكتيفيتي كتدخل فاش في لو نيفو ديكسبلواتاسيون بحال اش لي شارج ديكسبلواتاسيون لي زاشات دو مارشانديز العكس ديال لي فونت داكشي اللي كنشريو لونتربريز اشيت لا ماتيير بريمير اشيت لي زامبالاج اشيت لا ماتيير كونسومابل اشيت لي مارشانديز هادو كاملين دي زاشا هاد لي زاشا كاملين كنسجلوهم فاش لي شارج ديكسبلواتاسيون اون بليس ديال هاد لي زاشا باغ اكزومبل لي سالير الاجور كيتعتبروا دي شارج ديكسبلواتاسيون الضريبه c'est une charge d'exploitation. Et le modo, c'est une charge d'exploitation. L'assurance, c'est une charge d'exploitation. La CNSS, c'est une charge d'exploitation. Transport de l'amman, c'est une charge d'exploitation. Transport des marchandises. جميع النفقات المتعلقة بالعمل بالactivité d'exploitation. أي نفقة كنخلصوها وعندها علاقة بالخدمة. الشركة باش تخدم خصها تشري وباش تخدم خصها تخلص الأجور. خصها تخلص الكرا خصها تخلص لاسيرونس خصها تخلص لي سالير خصها تخلص الضرائب هادو كلهم نفقات كيدخلوا في ما يسمى بالنفقات الاستغلاليه او التحملات الاستغلاليه لي شارج كومون ديكسبلواتاسيون هاد لي شارج لي اشا لو لويي باغ اكزومبل لو ترونسبور شحال خلصنا في العام هادشي كامل كيكون عندهم طابع سنوي حيت شحال سي باسي كنعملوه بحالو بحال البيلون في لا فان داني vous comprenez ce que je dis سي باسي كنعملوه حتى هو بحالو بحال البيلون في لا فان داني وبالتالي داكشي اللي كيكون فيه لا سانتيز لا سانتيز مثلا المبيعات فيه المبيعات العام كامل لي زاشا شحال شرينا اون توتال لي لويي شحال خلصنا د الكرا خلال السنه الا خلصنا ترونسبور شحال توتال ديال لي شارج اي لو توتال دي برودوي دون فاسون انويل لان كنعملوه مره واحده في العام خاصو في الاخر العام يعطينا لا سانتيز يعطينا الخلاصه لو توتال من بعد كنجمعوا التوتال ديال لي برودوي وكنجمعوا لو توتال ديال لي شارج كنديروا الفرق بيناتهم مداخل ناقص مصاريف او برودوي موان شارج وكنحسبوا في غون 3 لو ريزولتا ديكسبلواتاسيون لو ريزولتا كما ديكسبلواتاسيون دونك ريزولتا اللي بغيت نحسبها كيفاش كنحسبها هي برودوي واحد لي برودوي الرقم ديالو واحد ناقص جوج لو 1 موان 2 كتعطينا 3 دونك المستوى الاول النشاط الاساسي للمقاوله هو استغلال داكشي علاش عملوه هو الاول l'activité principale de l'entreprise هي l'activité comment d'exploitation. إلا قلت exploitation كنتكلم شي على كل ما له علاقة بالachat les achats ou la production ou la distribution كل ما له علاقة بالشراء والإنتاج والبيع كيدخل في هذا النيفو اللي هو النيفو d'exploitation وهذا هو النشاط الأساسي وأغلب النفقات وأغلب المداخيل المهمة الشركة كيكونوا في هذا المستوى الأول لهذا عملوه هو الأول وعطاوه الكود ديالو واحد ماشي المستوى الثاني il y a certaines entreprises qui tentent de quoi faire d'améliorer leur rendement ou améliorer les recettes ديالهم كاين بعض المقاولات اللي كيبغيو يحسنوا من المداخيل ديالهم شنو كيعملوا كيتعاطاو لبعض الانشطه الماليه ils travaillent sur un autre volet une autre activité اللي هي l'activité comment l'activité financière بحال الا عندهم شي اكسيدون د الفلوس كيمشيو يحطوه في البنكه باش يجيب لهم فوائد إلا عندهم فلوس زايدة كيمشيو يشريو بها الأسهم ويربحوا فيهم إلا عندهم فلوس زايدة كيشريو بها لي دوفيز باش يحققوا فيهم أرباح إذا هذه كتسمى أنشطة مالية عندها علاقة بالدوفيز عندها علاقة بالعمولات عندها علاقة بالأسهم عندها علاقة بالفلوس اللي كتحط في البنكة كل هاد المداخيل أو المصاريف كيتعتبروا كما ديزاكتيفيتي عندهم علاقة بالاكتيفيتي كما فينونسيير تري بيان إلا شرينا الأسهم مثلا شرينا الاسهم 100 درهم وبعناهم 120 درهم ربحنا فيهم غيتسمى ان برودوي فينونسي ولكن الا خسرنا فيهم سي اون شارج فينونسيير الا حطينا الفلوس في البنكه تجيب لينا دي زانتيري سو سون دي برودوي فينونسيير ولكن الا خدينا كريدي من عند لا بنك غادي نخلصوا دي زانتيري سو سون دي شارج فينونسيير الا شرينا دوفيز العملات الدولار والاورو شريناه ب 10 دراهم باغ اكزومبل وبعناه 12 درهم ربحنا فيه
c'est un produit financier. Il a fait, c'est une charge. Très bien, donc fin de niveau. كنعملوا 4 grand 4 des grands 3 la suite c'est grand 4 كنعملوا اولا دائما كنبداو بالبرودوي عاد كندوزو لي شارج باش نحسبوا ريزولتا. هي كما لاحظتوا معايا هنا برودوي ديكسبلواتاسيون تحت منها لي شارج ديكسبلواتاسيون حسبنا ريزولتا ديكسبلواتاسيون. هنا ايضا غادي نعملوا لي برودوي فينونسي المداخيل او العائدات الماليه. برودوي فينونسي بحال لي كان دو شونج ارباح انفصال شرينا دوفيز ربحنا فيهم. Les revenus des titres, مداخيل الأسهم. Les revenus de quoi? Des titres. Et ainsi de suite. Les intérêts reçus, فوائد خديناهم على الحسابات البنكية ديالنا. Et ainsi de suite. L'axe ديالهم كنعتبرهم comment? Des charges financières. L'axe ديالهم هما les charges comment? Financières. Les charges financières هما l'axe ديال les produits financiers. L'axe ديال gain de change هما les pertes de change. Les intérêts, les revenus du titre, on a perte sur cession des titres. Il a les pertes sur cession des titres. Il a il a les intérêts, les intérêts des emprunts. Comment? Des charges financières. Des exemples qui sont إذا في المستوى المالي كندخلوا tout ce qui est lié à quoi? À l'activité financière. كان شي حاجة اللي غنستافدوا منها سي ان برودوي فينونسيي. شي حاجة اللي حنا كنتعاقبوا بها أو كنخلصوها أو كنتحملوها اللي هي تسمى تحملات أو الأعباء كنعتبروها اون شارج كومون؟ اون شارج فينونسيير. حطيت الفلوس في البنكة جات لي لي زانتيري سي ان برودوي فينونسيي. أنا خديت كريدي من البنكة وكنخلص لي زانتيري سي اون شارج فينونسيير. إلا بعت الأسهم وربحت فيهم سي ان برودوي خسرت فيهم سي اون شارج. بعت العملة الدوفيز الأورو ولا الدولار ولا لي زوطخ دوفيز ربحنا في لي دوفيز سي ان برودوي فينونسي ولكن اللي خسرنا فيهم سي اون شارج كومون؟ فينونسيير. في الآخر ديال العام كنجمع لي كنكتبهم كامل كل حاجة بالاسم ديالها ما كنكتبهمش كومسا. راه كل حاجة كنكتبها وحدة تحت الثانية كنكلاسيهم بحال البيلون. كنكلاسيو لي كونط ديالنا وكنحطوا لهم لي فالور ديالهم قدامهم. À la fin du compte, كنعمل التوتال ديال لي برودوي ها هما وكنجمع التوتال ديال لي شارج وكندير برودوي موان شارج وكنحسب الريزولتا. غير هاد الريزولتا غادي نسميها كما غتسمى ريزولتا فينونسي. ريزولتا كما دونك ريزولتا فينونسي ايكال ا كوا؟ برودوي فينونسي موان لي شارج فينونسيير. ريزولتا فينونسي ايكال برودوي فينونسي موان شارج فينونسيير. Même chose اللي عملنا في résultat d'exploitation. Résultat d'exploitation égale à quoi? Produit d'exploitation moins charge. إذا كل نيفو كتدخل ليه لي برودوي ولي شارج ديالو وتحسب ليه الريزولتا. تري بيان. إلا جمعنا لي دو ريزولتا دابا حاليا. إلا جمعنا هاد لي ريزولتا بجوج شحال حسبنا من وحدة؟ جوج. كنزيدوهم على بعضهم كيعطيونا ريزولتا كورون. ريزولتا فينونسي. Et le résultat d'exploitation كيعطيونا ان ريزولتا كنسميوها لو ريزولتا كورون. نتيجة جارية ومعروفة أو متوقعة. كناخدو 3 فين هي 3 هي هادي ياك كنزيدو عليها شحال؟ 6 3 زائد 6 وغتعطينا لو ريزولتا كورون. دايوغ هاد لي دوز اكتيفيتي هادو كيشكلو ان نيفو كنسميوه لو نيفو كورون. هادو كيشكلو ان نيفو كنسميوه كومون؟ لو نيفو كورون. النيفو كورون كتعني النشاط المتوقع المعروف. النشاط كتشتغل عليه دايره بحسابه المقاوله ماشي شي حاجه اللي هي استثنائيه. لاكتيفيتي كورونت هي لاكتيفيتي ديكسبلواتاسيون اي لاكتيفيتي كومون فينونسيير. Les deux types d'activités sont considérés comme une activité comment? Courante. L'activité courante, il y a l'activité d'exploitation et l'activité financière. Les deux types d'activités, j'ai dit, كنعتبرهم أنشطة جارية أنشطة معروفة متوقعة كتشتغل عليهم المقاولة ما كتفاجئش بهم. هادو ما فيهمش المفاجآت نهائيا لأن عليهم كتشتغل. هذا النشاط الأساسي ديالها وهذا النشاط الثانوي. النشاط كيجي في الدرجة الثانية. كاين بعض المقاولات اللي ما عندهمش لاكتيفيتي فينونسيير ما كيهموهاش أنها تبيع وتشري في الأسهم ما عندهاش غرض أنها تحط فلوس ديالها في البنكة بالفوائد ولكن كتشتغل على لاكتيفيتي ديكسبلواتاسيون اللي هي لاكتيفيتي برينسيبال ديالها. سي كلير جو كخوا سكو جو فيان دو. في المستوى الأخير كاين داكشي ديال الاستثنائي شي حاجه اللي غير متوقعه.
des produits, les produits non courants, auxquels les charges non courantes. Les produits comment? Les produits non courants المداخيل الغير المتوقعة الغير جارية غير معروفة ما كنكونوش دايرين حسابهم وكندخلوا تحت منهم لي شارج نون كورون وكنحسبوا ان ريزولتا نون كورون. هاد لاكتيفيتي هادي ما كتكونش معروفة عند المقاولة، شي حاجة اللي كتنزل عليها من السما. باريزون المقاولة كتشتغل على محاربة البيئة وتوصلت بواحد الدعم من منظمة دولية من أجل محاربة التلوث. جاتنا واحد لي دون واحد الهبة أو تبرع باش نعتبرو ان برودوي نون كورون، شي حاجة ما دايرينش بحسابها. تري بيان، جاتنا واحد الضريبة غنخلصوها في واحد التاريخ محدد وحنا نسينا التاريخ، اش غيعملوا لينا؟ لا بيناليتي. الضريبة انت ما خلصتيهاش في الوقت ديالها غادي تخلص كوا؟ لا بيناليتي شي حاجة اللي كنكونوش متوقعينها كندخلوها مع لي شارج نون كورونت. المقاولات ربات واحد العامل، وهذا العامل بيان سور ما وقفش على الحق ديالو مشى دعاو غتخلص ليه بيان سور لي دوماجي انتيري. هاد لي دوماجي انتيري تا هما ما كنكونوش دايرين بحسابهم. اذا شي حاجه اللي كتكون غير متوقعه كنديروها في لو نيفو الثالث اللي هو لو نيفو نون كورون. كانت شي حاجه كنستافدوا منها سي ان برودوي، شي حاجه اللي حنا كنتحملوها سي اون شارج. دونك لي شارج اونترين لي شارج المداخيل كيس كيل فون؟ لي شارج اونترين ان ابوفريسمون كيفقروا لينا الخزينه ديالنا. il entraîne un appauvrissement de la trésorerie de l'entreprise. Ou les produits entraînent contrairement un enrichissement. Les produits هما الاشياء اللي كيغنيو لنا الخزينه ديالنا. دونك شي حاجه اللي غتغني لنا الخزينه ديالنا سي ان برودوي، وشي حاجه اللي كتفقر لنا الخزينه ديالنا سي اون شارج. Les produits entraînent un enrichissement de la trésorerie de l'entreprise et les charges entraînent un appauvrissement pour la trésorerie de l'entreprise. يمكن لنا نقولوا بان لي شارج entraînent des décaissements d'argent. les charges هما اللي كنخرجوا بهم فلوس المقاولة و les produits entraînent un encaissement d'argent. Très bien. Les charges ou les produits عندهم un caractère comment? عندهم un caractère répétitif. عندهم un caractère comment? répétitif. les ventes راه كنبيعوا اليوم ونبيعوا غدا ونبيعوا بعدو لي زاشا كنشريو اليوم ونشريو بعدو ونشريو الاسبوع المقبل. اذا عندهم دائما واحد الطابع كما تكراري. parfois l'entreprise كتشري شي حاجه ولكن ما كنعتبروهاش اون شارج. بحالاش اذا شرات ان تيرا واش اون شارج؟ سي ان اكتيف immobilisé. شرينا سياره سي ان اكتيف immobilisé. حتى هما دي زاشا ولكن ماشي دي زاشا répétitifs ou répétitifs. ne sont pas des achats répétitifs. ما عندهمش طابع تكراري. السياره ما غنشريوهاش دائما، ماشي بحال المارشانديز الماتير بروميير عندها طابع تكراري. très bien. نمشيو للنيفو الاخر وكنعملو في النيفو 3 كنعملو لي برودوي كما. دونك هنا عندي 6 7 انا غادي نعمل 8 لي برودوي نون كورون. دائما كنبدا بلي برودوي نون كورون وتحت منهم بحالاش بحال لي دون ياك، بحال لي دون الهبات او التبرعات، لي دون لي ديغريفمون دامبو الاعفاءات الجبائيه. كنا غنخلصوا الضريبه وهي الدوله تعفينا، كتعتبر ان برودوي نون كورون، ما كناش متوقعين داك الاعفاء. تري بيان. تحت منهم كنعملوا 8 9 غادي نعملوا لي شارج كومون؟ لي شارج نون كورون. لي شارج نون كورون هي التحملات الغير متوقعه بحال لا بيناليتي فيسكال. لا بيناليتي كومون؟ لي بيناليتي فيسكال، العقوبات الجبائيه اذا تعطلنا على خلاص الضريبه كتنزل علينا الدوله بواحد لا بيناليتي. تري بيان. في الاخر كنجمعوا الطوطال ديال لي برودوي وكنجمعوا لو طوطال دي شارج باش نحسبوا كوا ريزولتا. كاين ريزولتا لو ريزولتا نون كورون هي لو ريزولتا اللي خصنا نحسبوه في لو نيفو الثالث. لو ريزولتا كومون؟ نون كورون. دونك ريزولتا نون كورون ايكال كوا؟ برودوي نون كورون هي 8 ناقص شارج نون كورون هي 9. دائما ريزولتا ايكال كوا؟ برودوي موان شارج. المستوى الاول ولا المستوى الثاني ولا المستوى الثالث، ريزولتا ايكال برودوي موان شارج. غير كنتي في النيفو الاول ريزولتا ديكسبلواتاسيون، النيفو الثاني ريزولتا فينونسي ياك، جمعنا جوج ديال لي ريزولتا الاولين عطاونا ريزولتا كورون. دابا ريزولتا كورون فيها جوج الاولين ياك، كنزيدو عليها الثالثه ريزولتا كورون فيها جوج الاولين كنزيدو عليهم لا تروازيام، يعني كورون بلوس نون كورون
كيعطيونا ريزولتا افون امبو كيعطيونا ريزولتا كمان كنسميوها لو ريزولتا افون امبو يعني النتيجه اللي حققت المقاوله ولكن باقا ما خلصتش الضريبه للدوله قبل من الضريبه النتيجه قبل الضرائب ريزولتا هذه لا سويت ديال سي بي سي اللي غادي نعملها ريزولتا كمان شحال هنا 11 دونك غادي نعملو ريزولتا افون امبو النتيجه قبل الضريبه يعني قبل ما نخلصوا الضرائب النتيجه يعني الارباح ديالنا ولكن على دوك الارباح كنخلصوا الدوله الضريبه ديالها اذا هذه النتيجه ولكن باقا فيها الربح باقا في الضريبه ديال الدوله ما تخلصاتش لهذا كيسميوها ان ريزولتا افون دو بايي لامبو على ليطا كيفاش كنحسبوا ريزولتا افون امبو كناخذوا الكورون اللي هي 7 شتو هي 7 كنزيدوا عليها 10 7 هي 7 كورون زائد نون كورون كورون زائد نون كورون كتعطينا ريزولتا افون امبو ولا نقدروا نجمعوا بهم ثلاثه نجمع ريزولتا ديكسبلواتاسيون نزيد عليها ريزولتا فينونسيي نزيد عليها لو ريزولتا نون كورون ثلاثه بهم وديجا هاد الجوج الاولين جمعناهم هنا كنقول سي كلير تري بيان كناخذوا ريزولتا افون امبو تحت منها كنعملوا لامبو سور لو ريزولتا نحيدوا الضريبه اللي غادا تجي الدوله امبو سور كوا سور لو ريزولتا شحال غنعطيو الدوله ديال الضرائب على الارباح الدوله كتاخذ الضرائب على الارباح الضرائب كنحسبوهم بناء على واحد لو باريم سور ان طابلو اللي كنسميوه لو طابلو دو باساج من ريزولتا كونطابل ريزولتا فيسكال خصنا نعرفوا شحال ديال الضريبه غادي نخلصوا للدوله هاد ريزولتا كونطابل كيتم كنصحوها كنعملوا ليها لا اكتيفيكاسيون كنعملوا واحد ان طابلو اخر غادي نشوفوه من بعد دابا حاليا حنا خصنا نتعلموا نعملوا كوا نعملوا ان سي بي سي ريزولتا كيعطيوك اما النسبه ديالها 30% وكتغير حسب قانون الماليه او كيعطيوك كتغير حسب كل قانون الماليه اللي كيصدر كتغير فيه بيان سور هاد النسبه ديال الضريبه على الارباح اللي كيخلصوا الشركات للدوله ملي كنحيدوا الضريبه اللي غنخلصوا على لو ريزولتا ديالنا اللي حققنا الضريبه على الارباح اللي غتاخذ الدوله كتحيدها من الارباح الخام ديالك البينيفيس بريد كنحيدوا منه لامبو كنحصلوا على لو بينيفيس نت اللي كنسميوها لو ريزولتا نت دو ليكزارسيس هذه هي اخر بارتي دو الطاش ريزولتا نت دو ليكزارسيس هاد ريزولتا نت كنحسبوها ايضا في البيلون عقلتوا ياك اذا ريزولتا نت كتحسب في البيلون كتحسب في سي لو سي بي سي في البيلون هي لاكتيف موان باسيف وفي سي بي سي عن طريق لي برودوي موان لي شارج لي برودوي موان لي شارج في الاخر كنعمل واحد لو سي بي سي ريزومي ان سي بي سي كمان ريزومي سي بي سي صغير ولكن ملخص كنجمع التوتال دي برودوي والتوتال دي شارج ونحسب الريزولتا هاد لي برودوي كاملين اللي دوزت هنا في لابارتي الاولى كنعملهم في واحد 3 ديال لين كنعمل التوتال دي برودوي كوم سا وكنجمع لي برودوي ديال وتحت منه كنعمل التوتال دي شارج سي سا وكنحسب الريزولتا بطريقه مختصره هذا سي ان سي بي سي كمان ان سي بي سي ولكن ريزومي كنحسب الريزولتا نت دو ليكزارسيس ريزولتا نت دو كوا دو ليكزارسيس دونك ريزولتا نت كنحسبوها اون ديتاي وبار لا سويت كنحسبوها دو فاسون سانتيتيك ريزومي نجمعوا التوتال ديال لي برودوي ونجمعوا التوتال ديال لي شارج وكنحسبوا الريزولتا وخص هاد الريزولتا اللي حصلت عليها انا هي نفسها اللي خصها تكون عندك هنا تماما لو ميم مونطون تري بيان بلون كونطابل ديجا قريناه بغينا نعرفوا دابا البنيه ديال لو سي بي سي كنعرفوا بلون كونطابل ولا ما كنعرفوش فو كونيسي بيان بلون كونطابل كنعرفوا لي شارج في لا كلاس كمان لي شارج فين عملناهم لي شارج عملناهم في لا كلاس 6 ولي برودوي في لا كلاس والريزولتا في لا كلاس وي تري بيان دونك لي برودوي 7 ولي شارج الرقم ديالهم 6 ياك والريزولتا الرقم ديالها شحال 8 غادي تتبعوا معايا باش تبقاو تكتشفوهم اوتوماتيكمون في البلون كونطابل حسب لي كود ديالهم النيفو الاول شحال عطاو الرقم ديالو 1 والنيفو فينونسي الرقم ديالو شحال 3 والنيفو نون كورون الكود ديالو شحال 5 هادو لي كود ديال البلون كونطابل
ماشي مرقمين لما كنجينا نرقمو راه 1 2 3 ولكن هادو دي كود اللي عطيهم ليهم كومون بلون كونطا تري بيان شوفوا معايا الا قلت برودوي ديكسبلوطاسيون شحال غيكون الكود ديالو غيكون الكود ديالو 71 لي شارج ديكسبلوطاسيون 61 الريزولتا ديكسبلوطاسيون 81 وهذا هو الكود ديالو بلون كونطا لي شارج ديكسبلوطاسيون كاملين الرقم ديالهم 61 لي برودوي ديكسبلوطاسيون كاملين الرقم ديالهم 71 والريزولتا ديكسبلوطاسيون الرقم ديالها شحال 81 تري بيان الا قلت برودوي فينونسيي شحال الرقم ديالو برودوي هي 7 وفينونسيي هي 3 دونك الكود ديالهم شحال 73 لي شارج فينونسيير 63 ريزولتا فينونسيي تري بيان هذه عطاو الرقم ديالها 84 حيت كنجمعوهم بجوج 1 زائد 3 ريزولتا الرقم ديالها شحال ريزولتا كورون الرقم ديالها 84 هي ريزولتا ديكسبلوطاسيون 1 زائد ريزولتا فينونسيي 3 1 زائد 3 هي شحال هي 4 و 8 راه سي ان كون دو ريزولتا تري بيان لي برودوي نون كورون شحال 7 5 برودوي 7 نون كورون 5 75 لي شارج نون كورون 65 ريزولتا نون كورون 85 تري بيان ريزولتا افون امبو عطاو الكود ديالها 86 ولامبو شنو الكود غيكون عندها 87 لا ماشي 8 هي شنو الكلاس لامبو واش غتكون شي 6 7 8 ضريبه على النتائج اش غتكون الضريبه سي كوا سي اون شارج سي اون شارج هذا غتكون شارج بوحدها الكود ديالها 67 67 impôt sur les. l'impôt sur le résultat c'est une charge ضريبه واش الضريبه سي با اون شارج سي با ريزولتا وريزولتا راه مكتوبه ريزولتا هي ريزولتا 8 ريزولتا 8 ريزولتا 8 لي برودوي دونك الكود ديالهم 7 ولي شارج الكود ديالهم 6 والريزولتا الكود ديالها 8 سي كلير l'impôt sur le résultat c'est une charge هي كتحسب حتى الاخر ما كتعتبر ني شارج ديكسبلوطاسيون ني شارج فينونسيير ني شارج نون كورونت تري بيان الا مشينا للريزولتا نيت عطاو الكود ديالها 88 هو لو ديرني ريزولتا تري بيان دابا الا بغيت نعمل ريزومي شحال من برودوي عندي الا بغيت نعمل ريزومي سيباسي شحال من برودوي عندي 71 عندي 73 عندي 75 ثلاثه انواع ديال البرودوي سي سا شحال عندي ديال لي شارج عندي 61 و 65 و 67 ها هي ما تنساوهاش 4 لي شارج سي كلير جو كخوا عندي دونك كنجمع الطوطال ديال لي برودوي ثلاثه ديال لي برودوي اللي عندي برودوي ديكسبلوطاسيون 71 وعندي لي برودوي فينونسيي 73 وعندي لي برودوي نون كورون 75 بالنسبه لي شارج عندي 4 لي شارج عندي لي شارج ديكسبلوطاسيون 61 ولي شارج فينونسيير 63 ولي شارج نون كورون 65 ولامبو سور لو ريزولتا 67 نجمع الطوطال ديال لي برودوي بثلاثه ونجمع الطوطال ديال لي شارج بربعه وندير برودوي موان شارج وغتعطيني لو ريزولتا ديالي دون فاسون ريزومي دون فاسون كومون ريزومي هذا هو لو سي بي سي وهذه هي البنيه ديالو كيفاش كنشكلو وما كنكتبش لي كونط كما قلت لكم انا كنكتبهم انا واحد حدا الثاني كنكتبوا لي كونط واحد تحت الاخر وكل واحد كنسجلوا ليه القيمه ديالو اون فاس لي فون دو مارشانديز شحال بعت فون دو برودوي فيني شحال بعنا ديال لي برودوي فيني عندي اشهر مارشانديز شحال شريت لوكاسيون ايشارج لوكاتيف شحال خلصت الكرا كل حاجه كنكتبها بالاسم لو كونط بالاسم ديالو ولا فالور ديالو اون فاس معاه الكونطابيليتي تريت لي دوني دون فاسون نيميريك اي شيفري لا كونطابيليتي كتعالج المعطيات ولكن بصفه كما رقميه بصفه رقميه سي كلير جو كروس جو فيان دو دير هذا هو لو سي بي سي غادي تاخذوا لا بارتي كور ديالكم تقراوها الا ما فهمتوش شي حاجه جو سوي ا فوتر ديسبوزيسيون اون فا اللي بغا ياخذ هذا ليكزومبل سور لو طابلو il peut prendre cet exemple d'accord